Bienvenue dans ma chaîne المطبخ. اليوم بنات نبدلو شويه السوجي، نروحوا للتحضيرات المدرسيه. كم اليوم خرجت رحت لي ليبراري، دونك شفت هكداك زوج ولا ثلاثه، جي كومباري لي بري، شفت حاجه مليحه حاجه ماشي مليحه، حبيت نبارطاجيها معكم ليكسبيريونس ديالي ونفيقكم بعض الحاجات. كي تروحوا تشريو دي زافير بريفيرونس، كي تشريو لي زافير تاع الجامع تاع ليكول ما تديوش ولادكم. باغ اكزومبل لي زافير سي ا 100%، تشري 80% وحدك 20%. دونك فوالا قلت لكم نبداو بالحاجه الاولى هي الكارطابل. الكارطابل لازم تشريو الحاجه سوليد، ما تشريوش نيمبورط كوا، باسكو شريت ديجا دي كارطابل 200,000 300,000 طاحوا ليهم بان في نصف العام يتقطع. دونك vous êtes obligé d'acheter un autre كارطابل، زيدي تشري واحد 200 250 راه كيف 600,000. دونك ما درتيش افير، او كونترير رميتي دراهمك. دونك لقيت الكارطابل هذا il est un peu cher mais je suis obligée parce que الكارطابل لازم يكون صحيح. دونك لا مارك سي اكزين، لا مارك هذه بور موا سي نوفو، بلا بور الاخرين يعرفوها، انا سي نوفو موالفين مع مايباد مع تكنو، هذه سي اكزين. دونك لقيت هذا الكارطابل هذا معمر بلي بوشيت، وثاني ستان كارطابل تاع لي رولات، ما في المدموندي لي كارطابل تاع لي رولات، خاطر العام هذا تقرا الفرونسي. دونك تسحق ان غران كارطابل، عنده 3 هاوليك، عنده 3 زوفرتور هكذا مليح للظهر. هنايا اون ديريكسيون فاليز هكذا يهبط ويطلع، دونك يدير هكذا مليح. هنايا عنده تاني، هنا عنده هادو الدغيا ولا تكسر هذا. و ميم طون قلت لكم معمر هنا بروميير بارتي، دوزيام بارتي، تروازيام بارتي. لي بوشيت نحبو حنايا لي بوشيت، عندها هنايا باش دير القرعه تاع الماء. و ميم طون جات معاه اون تروس نوريها لكم. دونك جات اون تروس معاه، دونك باسكو لا تروس راهي ب 40,000 35,000. دونك اون بو دير جي غاني لا تروس هذه. هاوليك ثاني كبيره، عمرتها ثاني بلي زافير، جات مع الكارطابل هذا. دونك هذا سكي كونسيرن لو كارطابل. قلت لكم نشري حاجه غاليه 500,000 مي جافي با شوا، يا نشري هذا يا نشري نيمبورط كوا. كوم جي با طون باش طول طون نشري لي كارطابل ماشي ملاح، ما عنديش دراهم باش نشري ونرمي. دونك تروب لي كان كارطابل سي ان انفستيسمون. موالفه كي نشري الكارطابل ولا حيا ربي قعد لها عامين. دونك انا شريت لها ديجا كارطابل صحيح قعد لها عامين، دونك سي ان انفستيسمون بور موا الكارطابل. دوكا نجي نوريكم نفيقكم شويه تاع لي زافير تاع الجامعه. دونك شريت هي تقرانا سنه ثالثه، دونك العام هذا تبدا الفرونسي. دونك هنايا عندك لاردواز وفو توجور تشري. هنايا كاين لا بارتي اونسيان، هنايا لا بارتي تاع لو فيتر، كاين فيه بلاصه كي يكون عندها لو فيتر تكتب هنايا، كي يخلصها لو فيتر تكتب هنايا افيك لا كري كيما بكري، باسكو مازال نستعملوا لا كري هكذا باش ما طيحش اون بان، اون سي جامي يخلص لها لو فيتر. نجيو هنايا لي كايي شريت اون دوبل اون بلوس، ماشي اشاك فوا نسحق كايي نروح المغازان، ما عنديش الوقت، سورتو اون فام كي ترافاي. دونك شريت هكذا اون بلوس دي في 64 لي باج 64. دونك فوالا قلت لكم لي كايي شريت اون بلوس هذا كراريس الاعمال التطبيقيه. دونك هنايا كاين اون في بلانش اون في نورمال، هذه نورمالمون التربيه العلميه والعلوم اكسيتيرا، التربيه المدنيه. دونك شريت هكذا اون بلوس 4، ماشي شاك جور نشري، مازال ما عطاولهاش لي ليست، سي لي دي جينيرال برك واش كاين دابيتود واش نشري. هنايا نوريكم لي كايي تاني. هاوليك شريت تاني ابوبري، شريت 4 120 صفحه، هاوليك 120 صفحه. شريت تاني 4، لقيت بليك الكارو تاعها شريو هكذا لي كارو مليح هكذا كبار يخرجوا تري بيان. تاني حبيت برك نفيقكم حاجه، ما تبعوش هنايا لا مارك هذاك تكنو مايباد، على بالكم راكم تخلصوا ترميو غير في الدراهم، سي لا ميم شوز كيما هادو. دونك يفو فير اتونسيون، يفو با ايكوتي فوز انفون، خاطر هما يتبعوا غير لي كولور مع لي زيماج، تخلصوها غاليه بور لا ميم شوز.
دونك شريت هادو 4. تاني حبيت نفيقكم تاني في حاجه هنايا، سي لي كولور هادو بنتي اللي قالت لي. دونك لي كولور شريت مايبال، مي هنايا شحال كاين 12 مي اون رياليتي ماشي 12 اللي كاين 24 كاين 24. خاطر لي كريون هادو سي دي كريون دقيقه برك نحلو هكذا على عنده زوج. برك نحط لا كاميرا باش نجيب. دونك فوالا شوفوا هنايا كاين دوبل، كاين جون كاين فير، كاين اورانج وكاين فير. هادو سي دي كريون، لي كريون دو كولور هادو سي اون دوبل. دونك نديري شريتي 24. لو كان تشري 24 هكذا العراض هادوك تخلصيها ب 56000. دونك سي موان شير، سي بور صح حبيت ندير لا فيديو هادي سي دي فوتر شريت لهم اون بليس باسكو هي تحب ديسيني. فو توجور اشتي لولادكم لي فوتر لي كولور هكذا اون بليس باش يديروا الكولورياج سي تري بيان هما. هذا سي دي زيتيكيت. دونك تاني هادي شريت تكنو وهادي ماشي تكنو. كاين هنايا كاين 15 تاع لي زيتيكيت. شوفوا هنايا كاين بلوس. دونك شريت دو موديل هادي باش نفاريي. هنايا كاين لي ديسان، هنايا نورمال. وشريت تاني لي زيلاستيك نسحقهم طول طون في الدار. دونك سي بور سا شريتهم. دونك يون باكي برك باش اون سي جامي تقطع ديك البواطه تاع الكريون دو كولور. دونك هنايا تاني واش نزيد لكم الاغلفه هاوليك شريت هادو. على بالي لا ماجوريتي تقولوا هادوك تاع لي زيتيكات، مي هادوك تاع لي زيتيكات كي درت الحساباتي يسواو 4000 وهادو يسواو 2000. دونك جي تروفي بليك هادو يسون ايكونوميك وهادو اللي يجيو تاني خشان. جو بريفير هادو ندير لهم لي تيكات. كاين هادوك لي غروند شوميز هادوك اغلفه ترونسبارون مي دي فوا يجيو ماشي كيف كيما لي ليفر تاع ليكول. دونك هذا برك جو بريفير هذا. شريت هذا ندير لها كيفاش تاني درت. شريت دي زاغراف، شريت اون اغرافوز هكذا صغيره هاوليك اون اغرافوز نقرا فيهم ومن بعد نوريكم الطريقه تاعي كيفاش نقرا في لها الكتب ولا حيانا ربي. شريت تاني لي ستيلو الفو با اتيري بار لا مارك ايباد اكزيل اكسيتيرا. شريو لي ستيلو نورمال باسكو تخلصيه 3000 4000 بوغ ريان. الوغ كان ستيلو ستان ستيلو. هذا ستيلو بلو 1000 10 دينار. هذا نورمال. هذا تاني كيف 10 دينار. دونك فوالا تاني هادو شريت ابي بري برك باسكو جينيرالمون كي نروح برك باش نشري كي يعطيو لها لي ليست نلقى خلصوا. دونك هاوليك هادو انا ندير لهم. واش زدت تاني دونك زدت لها اغافي غوز باسكو سي في لازم تعرف قيمه الوقت، خاطر الوقت اللي متقطعه قطعك. نحي لابيتود هذيك كي تروح تقرا تخمم باش نديرها كي تروح تقرا. ومن بعد نوريكم الاحيانا ربي كيفاش ننظموا المكتب كيفاش ننظموا الوقت نتاعنا. دونك هكذا كي ندير لها هكذا الغافي لازم تكون كي نقول لها تخلصي لي ليكزارسيس نص ساعه تخلصيه لي نص ساعه. بيان سور شاك فوا نشريو لي زافير تاع الجامع لازم نزيدو هادو لي ليفر تاع ليستوار. لقيت هذا دو زونان تاع بلونش نيج باش كي نقرا لها في الليل هكذا اون استوار كي تروح ترقد. وميم طون كاين الحسابات وميم طون كاين لو فرونسي هنايا خاصين هنايا لي ليتر ديرهم بيسك تبدا هذه وميم طون نقرا لها ليستوار. وميم طون تاني على فان كاين الكولورياج كوم هي ستوفي تحب تكولوريي. دونك هي اللي جابت لي الليفر هذا قالت لي ماما شريهولي شريت لها. البنات حبيت تاني نبارطاجي معكم السيدات ماشي نقول لكم غير الجديد اللي كاين. قبل هذا نوريكم واش كاين في لاطروس. دونك فوالا لاطروس هذيك واش كاين في الداخل. لقيت خرجوا هادو ولا جو سي با ولا انايا اللي عندي روطار. هذا ستينغوم وميم طون ان تا كريون. شوفوا هادو تاني ملاح ماشي ما نشريش لا مارك نخلط ندير ميلونج. هادو لقيتهم 8000 جو تروف بليك سي براتيك. ميم لاكم هذاك ماشي ما يروح لهاش. والكوتي الاخر ستان طاي كريون هاوليك وميم طون تجمعهم هكذايا باش ما طاي كي طاي ما ديرش في اللار. شريت تاني لاكول هادي باسكو دي فوا عندنا البروبليم تاع لاكول هادي ما تكونيش مليح. دونك شريت دو تيوب هادي وهادي اللي تكون مليحه نديرها.
دونك قلت لكم لا تروس هذه جات مع الكارطابل ثاني اون بون ماتيير وصحيحه. هنايا حبيت نوريكم هدايا سي دي سيزو كيف شريتهم 8000 هادو. دونك تاني صحاح هاوليك ما تشريوش نيمبورط كوا باسكو سينو ميم كي دير الاشاره اليدويه ما تخلصش. هنايا سي دي ستيلو اللي خرجوا دوكا ستيلو يمحي. دونك هنايا الكوتي تاع لاكوم هنايا ستان ستيلو يا اخي هكذا خرجوا دوكا فير مع لو بلو. واش زدت لها تاني دونك فير فوالا ستيلو فير ستيلو بلو وثاني واش زدت ستيلو روج. هذا ستيلو روج ليا انا نحب كي نحفظ لها في الدرس كوريجها بستيلو روج باش تخافني شويه الهبه هذيك تاع لونسينيون. خدرت لكم ديجا اون فيديو كيفاش ندير لولادي كي نعطي لها التمرين نكوريجي بالروج باش تكون على بالها بليك تجيهاش في الخلاعه هذيك تاع ليكول. هنايا واش نزيد لكم البنات كي تشريو تاني جي با شريت لها اون ريغ فوالا لا ريغ هذه تاني كي تشريو لي ريغ شريو هادو تاع سيليكون يبوجيو كيما تحبوا باش ما يتكسروش. هاوليك تاني هذا تاني شريت لها هذا تاني يبوجي باش ندير انفستيسمون ماشي شاك كل صباح تقول لي ما عنديش حاجه. تاني شريت هادو سي دي هادو سي لي كارت هادو كي تكون بطاقه الاستحسان نديرهم انا في الدار. دونك كيفاش ندير لها كي تكون بيان طومبيرامون تاعها تكون بيان تقرا بيان وتسمع لي زافير نتاعها بيان كلشي اورغانيزي وكي نقولها روحي تقرا وتخلص وتحفظ نعطي لها بطاقه استحسان ندير لها بليك ان سمايلي هكذا اون تاتولا. دونك نقولها بليك بيان هكذا شوفي هنايا تاخدي هكذا باش تشجعيها لونكوراجي. دونك ندير هكذا ديري البتي تات هكذا هاوليك هكذا ندير لها هكذا كي ندير هكذا نقرب لا كاميرا شوي كونطونط بليك بيان. كي ندير لها وحده هكذا دقيقه برك وكي ندير لها هكذا جو سوي با كونطونط كي طومبيرامون تاعك القرايه تاعك ما عجبتنيش اكسيتيرا. دونك ديروا هادو تشجيع على فان دي موا تحسب تشوف هادوك اللي جابت بيان وهادوك اللي ما جابتش بيان هكذاك ومن بعد على فان تشري لها ان بتي كادو. بيان سور سي اون تري بون ميثود بسيكولوجيكمون مليحه باش تحسب شحال من مره كانت بيان شحال من مره ما كانتش بيان. دونك فوالا هنايا حبيت نوريكم ماشي غير الجديد اللي كاين هذه سي لا تروس تاع العام اللي فات. فوالا دونك لي زافير تاع العام اللي فات كيفاش ندير انايا جليزي راسومبلي هكذا شوفوا ميم العام اللي فات شريت لها لي ميم كريون دو كولور. دونك هادو تخليهم في الدار باش دير فيهم الواجبات باش كي تجي للدار تقرا ما تقوليش بليك نسيت في الدار ستيلو ونسيت حاجه ولا باش كي تروح كاين اون تروس تاع ليكول هاوليك اون تروس تاع ليكول جات مع الكارطابل هذيك وكاين اون تروس تاع الدار. دونك لا تروس هذه تاع الدار كي نروحي تقري تروح تقرا بهذا. سي بور سا قلت لكم الفو اشتي الحوايج هكذا سا ديبون كيما لي سيزو شريت هادو تاع العام العاده هذا اللي مليحه دقيقه نوريها لكم. دونك شريت هذه العام اللي فات مي ماشي مليحه ما تقطعش ميم با هاوليك ما تقطعش ميم با. دونك جيتي اوبليجي نعاود سي بور سا قلت لكم دي فوا كي تشريو حاجه يفو فير اتونسيون مي هذه مليحه تقطع هكذا دير لو سون تري بيان. هنايا كاين لي ستيلو تاع العام اللي فات ما نرميوهمش هادو تقرا بهم في الدار مي هادوك الجدد دديهم ليكول هكذاك موان تفرح شويه مع لا رونطري. هادو دير الكولورياج كي دير هكذا ان ديسان ولا عطاولها في ليكول دير هادو. دونك كاين اون تروس تاع ليكول كاين اون تروس تاع ليكول كاين اون تروس تاع الدار. هنايا نوليو لي بوشيت هادو جو نسي با نورمالمون لقيتيهم. دونك لي بوشيت هادو سون انديسبونسابل تجمع فيهم لي دوبل في تاعها لي ديسان كي يديروا ان ديسان اكسيتيرا. هنايا درت تجمع
هنايا لي فاي، هنايا سي ديبلوم تاع الجودو في الكارطاب نتاعها. هنايا سي برنسيس صوفيا، هنايا داني باش تجمع لي فاي نتاعها. دونك هادو تاع العام لي فات. دونك لازم نديرو ان ميلونج تاع العام لي فات العام الجديد تاني، نديرو لا ديفيرونس، ماشي نرميو كلش. الاغلفه ما شريتش بس كاين هادوك تاع العام اللي فات نمسحهم، هادوك ملاح نديرهم، هادوك اللي قطعوا نرميهم. هنايا برك فكره بسيطه عطيت لها لكم باش نعاونكم ميدام كيفاش تروحوا تشريو. الفو با لي ليسي فو زونفون يجبدوا كلش، يديروا كلش دخل لو بانيي باسكو سي با فري. كي تروحي لاكاس طلعي بمليون. دونك il faut faire attention, faire la tournée, faire la différence. il faut toujours jamais تشري حاجه لو ميم نيفو à l'entrée، خاطر توجور الحوايج الغاليين يديريهم لك اون فاس دو توا. وعلاش؟ باش يروح لونفون تاعك يروح ديريكتومون يجبدها لك، يبهدلك في المغازان باش نتيا تسكتي وتعطيها له كي يبكي. هادو سي دي تكنيك كوميرسيال، سي داروها دي غران سبيسياليست دي جيستيونير تاع الكوميرس، داروها اكسبري باش يجبدوا لي زونفون تشريو الحوايج الغاليين هادوك تاع لي كولا. il faut bien chercher. قلت لكم جي بخي toute une journée في لا ليبريري باش لقيت واش نجيب واش ما تجيبش. لا بروشين فيديو ان شاء الله مازال نديروا الحوايج هادو تاع ليكول. نحب نديركم المكتب كيفاش يكون المكتب مرتب، تنظيم المكتب، تنظيم الوقت، واش كاين واش لازم يكون في المكتب. سمحوا لي طولت عليكم في لا فيديو، ما عليا نقول لكم الا على بروشين فيديو. ابونيو في لاشين ديالي. ميرسي، اونفا.